بسم الله الرحمن الرحيم. دلوقتي هشرح لكم ازاي نقدر نعمل بوف من كاوتش العربية. اول حاجة هنجيب الكاوتش، هنجيب خشب كونتر. هنجيب الخشب اقل سنتي من عرض الكاوتش الكلي او 2 سنتي، اللي هو الجزء بس اللي عالي اللي فوق. ونجيب قطعتين كونتر نقصهم داير على الكاوتش ده. تمام. هنجيب الشنيور العادي مش الدقاق، في شنيور عادي ممكن اجيب له بوانت خشابي تركب فيه. هبدأ احط الخشب الداير فوق الكاوتشة، واحفر واحط البونطة بحيث انها تعدي الخشب وتعدي الكاوتش. وقبلها المفروض ان انا اكون عامل تحفيرة كده صغيرة لراس المسمار بحيث المسمار ما يبقاش بارز. تمام. هعمل 4 مسامير في ال4 جهات بحيث ان الخشبة تمسك كويس في الكاوتش. هجيب لوح السفنج وهلف عليه الخشبة. هجيب قلم فلوماستر اعلم بيه، وبعد كده همشي حوالي بدقيقة كده لو اقدر بالعين كده اعمل مثلا سنتي زيادة او اكتر داير حواليها. ليه؟ عشان لما السفنجة تتحط ما تبقاش لو فوق الخشبة بالظبط. لو حد قعد رجليه ممكن يعني لو ريح يبقى الخشبة هتحك في رجله، فلازم يبقى السفنجة اعرض شوية عشان خاطر لما تيجي تريح ما يبقى السفنجة مريحة اعرض من حجم الخشبة. بعد كده هقطع السفنج بالقطر بسهولة جدا. اول حاجة همشي عليه كده ادي بس زي تجريحة كده فوق، وبعد كده بعد ما اخلص كله بتجريحة واحدة انزل بقى بالقطر في حتة واحدة وابدأ احفر واحدة واحدة. هتلاقي السفنج طالع بسهولة جدا جدا معايا.
هركب السفنج ازاي. هحط السفنجة فوق الخشبة بالظبط بعد ما اكون خلاص عملتها بالمسامير على الكاوتشة، واجي في الجزء اللي تحت في السفنجة ابدأ احط الدباسة واضغط لجوه، واقوم ايه ماسك على داير ما يدور حوالين الخشبة لحد ما السفنجة كلها تمسك. بعد كده هجيب الفايبر، هقص داير على الحته اللي فوق اكبر او يعني تكون اكبر طبعا منها شويه، تمام. اقص داير عليها واقوم منزلها فوق السفنجه واخده جزء برضو منها. وبعد كده هجيب برضو سفنجه تانية طولي كده بحيث اعمل بيها ايه الجناب، الفها حوالين الجناب، واللي في الجناب دي عشان تثبت هديها برضو ايه بالدباسه في الكاوتش بحيث انها تثبت في الجناب بحيث ما تتحركش وانا بقى ايه بدخل عليها الكسوة اللي انا عملتها بالقماش. هجيب الكسوة هي عبارة عن دايرة برضو والداير بتاعها انا خيطتها وسرفلتها، البسها لها. وبعد كده اجي بقى من بعد ما اكون ظبطتها كويس ابدا بقى بالدباسه امشي ايه سنه سنه، اتني حته وايه وادبسها، اتني حته بالجنب وادبسها لحد ما تدبس كلها بالدباسه وتكون مشدوده كويس، تمام. وتبقى كده ايه مسكت واتشدت كويس الكسوة عليها.
بعد كده هجيب حتة عبك بسيطة خالص صغيرة، اقصها برضو داير، وابدأ ادبسها داير ما يدور تحت كده في القاعدة تحت، بحيث انها برضو تداريلي الجزء بتاع القماش وتبقى شكلها ايه كويس. انا جبت، في ناس ممكن تجيب رجول عاديه اللي هي بمسامير، ممكن اي نوع رجول انت ممكن تعملها. انا جبت اللي هي العجل اللي هي فيها فرامل. بجيب العجل، بجيب ومسمره بنفس الطريقه، اللي هو بجيب برضو البنطة تحفر لي، وبعد كده انا ادخل المسمار عادي ممكن بمفك او بالشنيور الدريل، واركب الاربع عجلات، وتبقى كده تمام وخلصت ومعاك بوف زي الفل.